السلام عليكم. هذا في واحد أمريكي عمره 39 سنة تم الحكم عليه بالسجن لمدة 30 سنة بتهمة محاولة قتل زوجته، مو مرة واحدة، لا 3 مرات. شنو سالفته؟ هذا رجال أمريكي ومتزوج وحده، يقول لك نسرة مجننته، مو مخليته يتنفس، كل ما يحاول انه يفتك منها مو قادر. طبعا عنده منها عيال، لكن هالنسرة هذه كانت لها عادة يعني سيئة، ان بالليل لا نامت، يعني على حسب كلامه طبعا هو، انها لا نامت يعني كأنها يعني تحلم وهي نايمة دائما، لكن تصير عنيفة، تقوم تمسك اي شيء اقرب شيء وتضربه فيه. طق الولد ما يقعد الصبح الا فالعته ولا شاقه راسه ولا مسويه فيه عاهه. والرجال كل ما اشتكى عليها ويحاولونها يبون يعني يحققون اياها ليش تعتدين عليه، تتضح بعدين انها فعلا المرأة تعاني من هالمرض، لكن بالنهار صاحيه ما في احلى منها. الرجال ابتلش، يعني لا هو قادر يفتك منها، ونسرة قوية هي كانت، لا هو قادر يفتك منها ولا قادر يطلقها، يعني يفتك من مصاريف والتكلفة اللي راح تصير عليه، لأن تعرفون عندهم أحكام اعتقد نص الإملاك وكذا. فقرر إنه يذبحها ويتخلص منها، لكن بطريقة ذكية بحيث إنه ما حد يتهمه بالقتل. على طول راح يدور من أصحابه العفلنجية، هذول الأصحاب اللي عندهم خبرة بالجرائم والجرائم، ويسألهم، يعني يقول لهم السالفة أنا أبي أقتل زوجتي بصراحة، لكن أبي طريقة بحيث أنها لا ماتت لا أحد يتهمني بالقتل. قالوا له فك عمرك، في قتلة محترفين عطهم فلوس وبالخش والدس ولا حد يدري عنك ويذبحها لك، وانت يومين 3 سوي نفسك زعلان وهم تفتك منها. قال زين دلوني وين؟ وفعلا جابوا له واحد محترف في القتل، هذا شغلته من زمان، ورجل انه الظاهر ما عنده شيء يخسره، فتواصل معاه طلب منه $7000. قال له بس ما عندي مشكلة، وبالفعل عطاه $7000 وعطاه كل البيانات اللي يحتاجها، بحيث يعني مواصفاتها ومتى تطلع من البيت، متى تقعد، متى كذا، وين تداوم، شنو سيارة. يعني قام المحترف هذا قال يبا أنا بصدمها لك بالسيارة كأن الحادث حادث دهس عادي، وأنا أصلا مأمن على سيارتي، وأنا يعني عنده طريقة إنه يأمن وكذا، وإنه يدهسها في شارع ما يكون الشارع هذا مسموح فيه عبور الموشاة، عرفتوا الخطوط البيض هذه اللي في نص الشارع، لأن إذا صدمها وهي في مكان مسموح راح يرجع عليه الخطأ، لذلك يترصدها يشوفها، يعني مثلا تصفط وتنزل حق سوبر ماركت، جمعية كذا مني، أو عند محطة بنزين، وبالفعل قاعد يترصد يترصد يترصد، لكن طولت. المرة طلعت حريصة جدا وما تعبر الشارع إلا على الخطوط البيض. الرجال طول عليه، وهذا الزوج ناطر اليوم باكر تموت اللي عقبه، وكل يوم تلقونها مكفخته وطاقته. انجن الرجال، قام تواصل قال يا ابن حلال متى تذبح انت؟ طبعا ما قال له بهاللهجه، لا بالانجليزي، متى تذبح انت تفكني منها؟ قال له يا ابن حلال جننتني زوجتك، يا حريصه جدا ما تعبر الشارع الا على الخطوط البيض، ولا واذا في جسر التعنى تروح مشي اخر الشارع وتعبر الجسر، ماني قادر اصيدها بشارع، واخاف اني ادعمها مكان يعني قانوني بالنسبه لها، انا اتورط وانكشف. قال له شوف لك طريقه ثانيه يا ابن حلال. قال له ما في مشكله، خلاص يبا نفجر سيارتها. قال له توكل على الله، فجر سيارتها ما في مشكله. قال عسى بس سيارتها مأمنه. قال لي نعم مأمنه وهي مأمن عليها، اذبحها وفكني منها وانا راح اربح، مالك شغل بس فكني منها. قال له تم. يقول لك هذا الرجل المحترف لما جاء يبي
يعني يفخخ، طبعا مو تفجيرات كان، لا يحط نفس يعني بتانك البنزين يحط فيه متفجرات، شيء بسيط، وراح تنفجر فيها ويقول تولي. المهم وهو اثناء عملية انه يحط المتفجرات في سيارتها، وسيارتها كانت متوقفة امام البيت، وبقدرة قادر لما جاء نزل تحت السيارة يبي يحط القنابل هذه، القنبلة المتفجرة اللي بيده، ولعت فيه، طاحت بالأرض ولعت فيه، وصابته حروق من الدرجة الأولى. يقول لك إنه يعني صلخت وجهه، لكن الزوج كان قريب وكان يراقب الوضع. يوم شاف كذي قام راح ركض وخذاه، وبعد ما أسعفه يقول لك إنه قطع عند أحد أصدقاء علشان ما حد يكتشف الموضوع، وتركه ومشى عنه. هذا المحترف يقول لك ما له حظ مع هالنسرة هذه. المهم مرت سنة، الرجال كان خايف، مرت سنة على الموضوع هذا. المرة الثانية اللي حاول يقتلها كان فعلا حاول انه يطعنها بسكين، كان ماخذها معاه اثناء رحلة، او اخذها معاه برحلة، قال له خل نروح نتمشى عند احد الاودية وكذي يعني. المهم يوم راح وياها وقاعد يتمشون وكذا، ويقول له روح نشوي ما نشوي، وترك عياله عند مربية داخل البيت. المهم قاعد يتمشون، فالنية انه شنو؟ النية انه يطلع السكين هذه اللي حاطها معاه وانه يطعنها. يقول لك اثناء ما طلع السكين انجرحت ايده جرح عميق باليد باصابع ايده، لان الغبي الظاهر انه حاط السكين. تعرفون يعني انا حتى حاطين صورة في القصة، صورة السكين، عرفت المطوة اللي تنفتح كذي، هذه تنفتح. فيقول لك لما حط ايده بدال ما يسحب المطوة سكرها مضبوط، وكان صبعه موجود بين السكينة وبين الشفرة مالتها، هذا اللي تخبيها البيت مالها. فقص ايده قصة يعني كانت يقول لك يعني ينزف بشكل مو طبيعي. اللي اسعفه زوجته، وكانت مستغربة تقول له انت ليش حاط السكين اصلا في جيبك يعني؟ طبعا راح تقول ليش وش درى يعني شلون اكتشفوا؟ وبعدين انا اقول لك اكتشفوا بالنهاية. شنو كانت النهاية؟ المحاولة الثالثة، واللي كانت أخبث طريقة يسويها الزوج. يقول لك بين كل جريمة وجريمة كان يحاول يعطي مدة 6 أشهر سنة علشان يبعد الشبهات، وأن ما حد يربط الأحداث مع بعض. بالفعل قرر أنه ينهي قصته مع زوجته بالجريمة الثالثة، اللي هي شنو؟ أنه يحط مادة سامة في فرشة معجون الأسنان. يعني المعجون نفسه ياخذه ويحط فيه عليه المادة، ويغز الإبرة، يحط إبرة المادة هذه في إبرة ويغزها داخل اللي هو نفسه اللي هي علبة المعجون الأسنان، بحيث أن زوجته كل يوم الصبح أو بالليل أول ما تفرش أسنانها في المادة هذه تتسبب لها بشنو؟ بالتسمم. طبعا المادة هذه تتسبب بالقتل الفوري إذا واحد أكلها، لكن عن طريق المعجون تحتاج منها فترة طويلة لحد ما يعني يتمكن منها السم. الزوجة أول ما بدت تستخدم المعجون، أول يوم ثاني يوم بدت تحس بالآلام، وشوي شوي قام يزيد عليها المرض، تحس بالترجيع، تحس بالدوخة، ويصير فيها صرع. بدت حالتها تسوء يوم عن يوم، وكلها مسكينة كل يوم الصبح تستخدم، وكل يوم وبالليل هم تستخدم نفس المعجون نفس الفرشة. شوي شوي بعد 3-4 أيام بالصدفة طبعا قامت تقعد بالبيت، ما قامت تطلع، والزوج يعني يمارس حياته طبيعي، يطلع يروح ايش فيك وكذا، ما يبي يبين لها انه في شيء. طبعا كل ما يدخل يشيك هل فعلا المعجون موجود نفسه والفرشة موجودة نفسها، يعني علشان يتأكد انها قاعد تستخدم. فمن كثر ما كانت تقعد الزوجة داخل البيت قامت تدور اي شيء يشغلها، لانها خلاص كل المرض قام يسيطر عليها. فقعدت على جهاز الكمبيوتر مال زوجها، قعدت تتصفح، اكتشفت ان في من الصفحات اللي كان فاتحها زوجها يسوي سيرش على شنو؟
طريقة قتل الشخص أو طريقة استخدام السم يعني في قتل الأشخاص مثلا كذي يعني، أو طريقة ارتكاب جريمة قتل من فمعطينا اقتراحات من بين الاقتراحات انه وضع السم في معجون الاسنان، وشايفته انه باحث وناسخ الملف على سطح المكتب. هني اكتشفت انه ممكن ان هذا اللي قاعد يحصل لها بسبب المعجون. فعلا راحت اخذت المعجون الاسنان اللي عندها والفرشه وطارت حق احد المختبرات وقالت حق الدكتور ان موضوعي انا قاعد اعاني من مرض كذا وانا مشتبهه في موضوع المعجون والفرشه انه في سم. لما تشيكوا عليه ولا فعلا انه في سم، دخلوها على طول غرفه الملاحظه وسووا لها غسيل معده وكذا، وبلغوا العمليات في الموضوع وحالوهم للتحقيق. بالتحقيق اعترف الزوج بجميع الجرائم اللي كان يرتكبها، لانه خلاص طقت كبده. قال لهم يا عمي خلوني عندكم داخل السجن ما دام ما قدرت اذبحها ولا حتى القاتل المحترف ما قدر، حطوني عندكم بالسجن. يبا انا حاولت اقتلها 3 مرات وكل مره افشل، وهذه كانت اصعب طريقه انه ممكن احد يكتشفها وكذلك اكتشفتها، فانا بعترف. وحالوه للمحاكمه وحكموا عليه سجن 30 سنه في محاوله القتل 3 مرات وتعريض حياة الأطفال، لأن اتهموه كذلك أنه عرض حياة أطفاله للخطر، لأن بالفعل المعجون هذا كان ممكن أنه يستخدمونه أطفاله يعني خلال غيابه أو في البيت يعني. هذه نهاية سالفتنا، وإن شاء الله القصص الجاية أجمل وأجمل. فمان الله، مع السلامة.